السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة جواد المغامر. اليوم طلعتنا للدراج، صيد دراج بنفس الوقت اللي نصيده راح نتعشى بيه، ولا تنسوا تخلون لايك واشتراك على المقطع. خليكم ويانا. هسه طقينا ديج حيل، اول ديج عبور البزل لازم اتشيك واعبر، ويمكن راح اغط. هي اذا مو هالشي لا نصيد ولا نتونس. وين الديج وين القاه؟ هذا هو. يا يابي الديك الاصلي، الديك اللماعي. هذا زياد هو الرماة. خليكم ويانا. وهذا اول ديك صدناه، ان شاء الله اليوم عشانه دراج. هذا ذبحته؟ ذبحته. عاشت ايدك. وهذا ان شاء الله اول فاز ان شاء الله. ابقوا ويانا، خليكم ويانا. زياد شلونك؟ شلونكم؟ شلون صحتك؟ طيب شلونك؟ زين؟ استعد التصوير. عاشت ايدك. خوش تبن تتبنه. ابو عيا شنو 8 شنو تبشرها بخير اليوم؟ لا حسون الحاط على زياد والطاير انت تنزل له. بيها مفاشل لو لا؟ ان شاء الله ما بيها مفاشل. ها؟ طاير عليك. تعوف الحاط على حسون. خوش. لو تنزلون اثنين كم؟ هاي. حتى لازم اليوم لازم نفسد انه واحد ما نظل هيك. ها انت تشتغل طاير. هاي هي. لو على الغربي لو ابو كميت. اليوم نشوف طرقك ترمي. طبعا المكان اللي راح نتعشى بيه ما بيه حطب هواي، وراح نلم حطب. هاي خوش عروق. عروق اصلية. هسه طبقنا يم مكان اللي راح نتعشى بيه يم ماي، وحولنا من الحيل اكو ماي اللي غاد راح نترمى بيه طايره حره. خليكم ويانا. ايه هذا الحطب هم جبناه، خلينا ننزل الكسريه. يا الله وهالقاعدين احنا بالبرقه، وهذا الماي وراي الماي قدامي. قاعدين بالبرقه نريد نرمي حذاف حتى تصير كبسات حذاف وحيل. وحيل مو مضبوط؟ لا تنسون لايك واشتراك. هذا شيء واجب. اي واجب، هذا واجب عليك كمان، تكليف. والله العظيم تكليف شرعي. تكليف شرعي عليك كمان. متابعين جواد المغامر، مو المغامر ابن العراق، جواد المغامر. واجب عليك تحط لايك واشتراك، ما راح تخسر شيء، بس على التفاعل. هاي البرقه ومنور عبود. بنورك حبوي. هسه طلعنا من البرقه وما حصلنا ما بيها طير، ولقينا حسين، لقينا ابو عليوي، صويحبنا. ابو حيه شنو بسط هسه؟ ابو حيه بسط كان غير كون تشيلك بربشه بصفك. ها طبعا حسين متعنينا من بعيد، متعنينا يريد يتونس ويصيد. أيوة. شنو الوضع والله؟ والله اخوي الوضع نعمه. ها والله امشي الفكرة، وامشي الاخلاق. شو ماكو امشي الحذاف لو ولا امشي القطع؟ وصلنا ليش حجل؟ لا حق. صح نرجع لكم بعد من الحرة. اي بكتر ربكم صدنا. ما صدنا. اي بعدنا نوثق هاي السؤال، بعدنا نتعشى ونسف على قولتك. حكي عدل؟ وعلي حكي عدل. هلا هلا ابو علي، صيدك؟ ظل دور ظل دور. صيدك فزير صيدك؟ شوف نيشانها بعد بالعباس شوص نيشان. لا كذب والله بشوفهم كذب. شوف والله اكو خشنيه بالولايه فحله شنو؟ والله فحله. ها؟ الخشني نصب هذا. بس اقول لك هاي لا تضوي بلايتي. هذا حله هاي. غمق بعد. خشني صوره ها. والله العظيم. ابو علي العباس عليك هاي سمتيه بالشص. والحسين ذيب. والحسين ذيب. لا شصاص انا عم. وحده؟ هاي وحده. هاي وحده والله جينا متاخرين. والله تستاهل. هنا هاي قعدتك. ما شو ما بي. يلا نصعد الغربي. اذا اخمس بي المقطع. الك البخت، الك البخت يا هذا المشروع ما دل بي ولا اقول بي. خوش بس انت ذيب والعباس هاي قدام ابو غيث. ابو غيث وليدك ذيب. خوش. هاي الحجي. هاي انا. وهاي حمودي. الصغيرة ابو غيث. هاي انا مريض والله. وابو حمود الكبيرة، يعني انت مالك. انا حاط كرسي ها تستاهل حمودي. عاشت ايدك. طوافه حمودي لو شني؟ لا spinner. ها نقد. والله عاشت ايديك بالعباس. صدق كذي بجوار. والله تستاهل. جيب الديك مال حيل ابو علي. انا بعد المرة؟ اي جيبه. عشان هذا. اي سمك. ديك همنا الديك. لا. هم جايبين السمك. قاصدها بالكسري رميت السمك. خل نروح نجيب غراضنا ونجي حسين. لا حتى الحيله. بعد فد مرة. ليش؟ يعني بس سمك؟ يلا. هلا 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 هلا. هو ما دام عرض بوجهنا الحطب دوه. شو نطلع هسه؟ ايه هم صيد. هلا ابو يقين، هلا بيك. هلا هلا. هاي ام صماخ. هاي ام صماخ. هاي ام صماخ. هذا ابو شنو؟ خلينا نسكت حسين. يلا والعباس. تعال. ايه. هاي شلون تطبخ؟ تعال. ها شني؟ شني هادي؟ تعال ابو علي تعال. ندل لهم المكان. ايه وين؟ هذا ابو الحكي. ها ابو علي. لا اخوي البحيرة. صدناها حسين. لا صدناها. لا اخوي هاي طقتها بقوانين. هاي بحيرة حسين صد طقاها طلقه. هو راميه بس شاق ظهره. حتى ملح اخوي والله. ابو علي اليوم بالسناره. لا ما ينصاد بالسناره. تبيده؟ اي لا شباش ما شاء الله. هذا الخشني. وخليكم ويانا ونوافيكم بالجديد. وبعدنا نسف. حسين تروح ويانا تشوشم لو لا؟ حكي عدل. هاي اليوم عدله. اقطع. طبعا حسين انا مجربه بهواي طلعات. عنده التنظيف واجب، ماكو شيء اسمه، يمكن ماكو شيء اسمه السمكة بدون غسل. لا. ها والله اهم شيء انا عندي السمكة بدون غسل هادي. لا اهم شيء. والخشنيه تقلع يعني تنظلم بالشوي. اي صحيح. جايب طاوه؟ شموع. والله تستاهل. عاشت ايدك. باع الشحم. مو بالعباس. هم زين لقيناكم. صلى بينا جماعة. ابو يقين شاته غلست من الوادم غير صلى بينا جماعة. ها والله هو المختار خان عمي تعالى وصلى الوادم ظل صورت لهم حطاب عمي صلوا ذكر الله اتقوا الله. تسجل يسوي؟ لا اغسل رجلي شبه. شغلت تاذن. هي ظل اذان يمنا جامع. احلى شغله انا قاعد وراه. ايه ها ايه وهو اذن الموبايل مالك. انا قلت والله خلي شوي طق صابك هو ايوه علي. شو اذن شو سوى؟ صلى اذن بالنوجه وسكت المؤمن. هو حتى الصبح ياذن اسده وصل. اي لا طبيعية حسيت تفسد ناصر شنو؟ لا والله بالدوام عندنا الناس منومه يعني كلها دوام عندها ومنومه. ابو واجب وش اسمه ابو الواجب ما يقبل يقول لك انا كنت لازم واجب لثلاثة. شو عليك بي؟ انت قاعدك موبايلك للصلاة طقه صامت صلي ونام. حكي عدل. اي ما يصير. هاي راح ما تشتعل حطوا لها ناعمات من جو. اي حطينا ناعم من جو. عندكم شوية لو لا؟ اي عندكم؟ اي شغلتكم مضبوطة. مضبوطة. شو تسوي هسه؟ السمكة حطوها وخلوها هنا. اي حتى تنشف اي. وبنزين شوي. زقفوها زقف. احو تستاهل. تستاهل. ضغط عندنا. ناعم ما يبين بي والله. لا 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 كافي. لا اصل مالحة والله. والعباس مالح. صادوه. والله ذيب. لا ضغط حسين شو ما بيه. سين سين طيح طيح سمكة ثقيلة. جيبه حسين. ها؟ مؤامرة نبعد. والله ما يدري. لا بيضغط. كثرنا مليح حتى تقلل الاعداد اللي اي اي. والله منظر راقي. وين حسين؟ تعال شوف المنظر تعال. والله غير منظر. والعباس هذا بالايفون يطلع احلى. والله شاسلته. صدق سلته كمل وسلته. اقول لك شاول هاي مال الشط شني؟ خويا خلينا تهفت النار يلا. ها والله حتى بعد على الجمر؟ على الجمر. نار قوية تصير. اليوم ويا الربيع. اليوم ان شاء الله العشاء راح يصير بيه لذة. تصير بيه ملوحه من وجنات ابو حيه. والله تصير بيه دهون من وجنات هادي. لا تكذب. تحط وجنات ويا هادي؟ لا وجناتك انت ملوحه، وجنات هادي مدهنات. اي تريد وملوحه. تعال شوية حامر ابو غيث شوية حامر والعباس هي البركة هنا. بركة بيك بيناتنا الحسين. والله واجد. بس انت ما عجبتني لين اليوم ما صايدته. يعني صايد لك وحده طويلاتها ابو غيث. هاي هي. ها هاي حياك. ها هي يعني ولدك علمتهم على الصيد صادوا سمكة اكبر من مالتك؟ ما يخالف. ها زوجهم الي. ها والله حكي عدل. والله حكي عدل. اي والله حكي عدل. ها انت قدرت لفروخ احد تقدر للشاي؟ لا والله لا والله. اي نروح الحمودي. اي حمودي شنو تملح؟ بس ملوحه فول بالعباس عاشت ايدك والله. اويلي ملح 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 ترس بطنها. بطنها ما اقدر احط بطنها. تريد ايش جواد؟ ليش؟ متروسه كلها تثرب. ها ما تربه. ليش ما تثرب بالبطن؟ هو بعد ينزل بطنها. يا يابا هي من راسها ما ادري ايش بيها. شو يا يابا خلينا ما تخلينا طابوقه شيء. بس انت تخلي خشني حسين، انا هم اخلي خشني. جا واحد انا ابو علي. يلا نخلف والله. يلا. هذا خشني اصيل. لا لا هاي الصغيرة. جواد. ما شاء الله. شنو هالنار جواد؟ مفوله. طبعا يا ولد. ابو علي جاي يصور واكثر شيء نصور انا وياه. ما اوصيكم عليه، تلقون رابط مال قناته بالوصف وطبوا على الفيديو ماله وشوفوا. بالوصف. ها؟ ما بس تشوف لك شيء قبل لازم تكضه بيدك. هذا خشن التقلاة وهذا السمك المزقوف والجمريه درجه اولى. وين حسين؟ والله اريد اشوف انا الطريقة مالتك. طريقتك تشوي بيها كل سنة. ها؟ من تنزل بالسفره بعد. بس هيك كافي. لا لا حسين لا، نريد ال show مالك الرئيسي. هسه انت ايش راح تسوي؟ ها شو تكسرها لازم شنو؟ تكسر كاس يا اخي. لا لا زوره ماكو زوره؟ ماكو زوره. شنو السالفة؟ لا انت ايش راح تسوي هسه شنو؟ ها غير خليها على النار شلون؟ يلا حمودي جيب لنا حجارة. هاي حجارة. جاره حمودي. مو علي. اي وقفها غاز. وقفها غاز. عشت ايدك. لا فرها عليك تطيح على النار. فرها لا فرها كلها والله. فرها كاملة فرها. لا هو يعرف يوزن. هاي طريقة حسين ابو علي. هاي طريقة يسمونها طريقة البليارد. طريقة ابو علي هاي صيد البليارد. لا تطق القصبة منها. عاشت ايدك. وهسه الخشني التقلاه كمل. اشقر احمر مفول. لا بوبو. لا بوبو. عاشت والله بيهنا عطر يا بيه. اشتم اشتم. هو انا اريد اشتم، انا اريد ارتوي. متابعين اي بالعباس بيهن عطر. لا عبد ولا حر. لا شنو حسين. حسين طينا انا صورك. انا صورك انا صورك. حسين والله جربوا السم جربه. لا لا جربه جربه جربوا السم جربه. عظيم ان شاء الله. ما سمك. لا والله ما اقدر. لا طقطق، لا طقطق. خذ جواد هذا مرة يجيبك بيدك بس انت تاخذها. لعبني احترق والله. خلوه اكله، طلع من حلقة احترق. خلوه اكله ابو علي، خطيه والله خطيه. واكله ابو حي بشرفك والله ما كنت بشرفك والله وخر بشرفك وخر وعلى طقك على راسك بشرفك والله ما اريد بشرفك بشرفك. حسون حسون هذا كبر موسى الكاظم يكسر الظهر اذا ما اكلتين. فكوا حلقة. هو كيفك حلقي ما لا تسولف والله. ها شوي ها كانت اخوياي شي ابو علي. هاي زلايط بلايط خوش. يمشي الزلايط بلايط. وفلفل حار سفرتك وين؟ وخيش، وراح اثرم راس البصل. كملت ونفحة لو نخليها لا عيب عليك يا شيخ راس البصل. ردت اثرم راس البصل، ابو غيث قال لا اذا انت زلمة طقه بيدك. ايه بيدك. ها ايه بيدك وهنا. يا ولد هذا يلا يلا ابو حي. ها همزين اخذت نص الثاني. ها مشلول انا وعلى هذا يلا هذا يرش صدري. تفاح هذا مو؟ يلا يلا فرونا فرونا. ها والله فرونا. يلا يلا جواد يلا يلا يلا. فر شلون يشيلوني؟ رزق رزق. هاي السمكة قلت لكم عليها الطريقة مالت حسين. وهاي الطريقة مالتنا احنا. وهاي مفحمه. نعم. اللهم صل على محمد. سمكة شط خلاها تفور دهن والله. خوش. وهاي سمكة مال احواض تباوع عليها تقول ناشفة. اشمرها اشمرها. اي يلا توكل. يلا شلون نفر الفراش؟ يلا ابو حيه. اي هاي يلا يلا. لا وين يصير على النار؟ وين نار؟ نار خفيفة ترى هنا طبقه كلش. يلا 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 فروا يلا حسين. ليش ما تشيلون هذا؟ يلا زياد سحل سحل جروه. اذا شيل مو شيل مو شيل. لا لا ابو علي. لا عاش ايدك عاش ايدك. اي فر فر. دقيقة يلا شيل ابو علي شيل ابو علي. ما راد لا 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 بعيد النار يا ابن هذا نار منتهي. بعد روح روح ابو علي روح روح. عاشت ايدك. نار ميته هاي. عاشت ايدك. يلا بالنص سفره بالنص. متى بالنص كله؟ يلا هاك. يلا عرضه عرضه. يلا طفي جواد. يلا ايش تسوي لها؟ هاك هاك اقلبها. جواد بس ما خصتك تنحط هنا السمكة. اقلبها اقلب. رحم الله راجع. نخلي الخبزة عليها بظهرها واقلبها النوم. ما شاء الله كلها اقلبها. والنوم اقلبها. جيد. الله الله. هسه افتحها. حلو حركة. جيد ابو يقين. هاي عاشت ايدك على هاي المبادرة ما شاء الله. عم شنو هاي؟ لا ابو غيث. لا اخذها بالنص. والله كلها اللوح. مو الثانية، الثانية هم عوزها قسم حسن. خلي هنا نص وهناك نص. لا ابو علي جيب لنا هاي مالتك. كانها سمكة. ها كانها سمكة اقول لك هاي. اي لا طيب. ما شاء الله. الحجي خليته وراك. لا يكتب لا اوقف لي الزلاطه، اوقف لي الزلاطه. جواد اوقف مرة خصتك ابو علي. بس اوقف يا اخي لا شيل السمكة والحسين كلها تلوح. اصبر هسه ابو غيث يعني شلون يمد الوح يفعل طيران؟ والله الوح. بس اصبر الوح والله. بس اصبر خلوا لكم غاد. بس اصبر يابا انا الطرف. بس اصبر كلش. بس اصبر لي. خلوا لكم نص بيصير. وين السمكة الثانية اعطوني اياها؟ هاي السمكة الثانية. بنا على الولد. جاي على الولد. جواد. اي خليه يصور. اي هذا السمك. هاي خليها بالنص. عن الحلال والحرام وين هادي؟ عن الحلال حتى صغيرة منك. والله والعب. عم انت ايش شريف انا ما ادري بك هيك. وين بعد طول؟ جواد هاي خليها بالنص. هاي يريد ياكل منها. يلا ها هاي بالنص. هذا طبعا اخوان هذا سمتي هذا، وهذا سمك السلمون. وين الولد؟ تعال حمودي. هذا سمك السلمون. تعال وين؟ السلمون. السلمون شوفوا هذا السلمون وهذا السمتي. صور لي هنا. صورت هنا. هذا الخير كله. نعم. بزود الولد. ان شاء الله. ونعم الله عليهم حسين صياد وين حسين ابو علي هم صياد، واليوم ان شاء الله هذا الصيد كله. وراح نتعشى ونرجع احنا نسف بس جواد على الشوشم. وتحياتي لكم وخليكم ويانا. حسين شين حسين؟ هنا الكاميرا. حسين انت شو سالفة؟ لا هنا الكاميرا والله. بس معك. لا هو سمح تعال ممكن بيد وحده. ذاك الويت والله. يعني هسه ما تلحق عليها؟ لا لا اخوي هذا العظيم تغصبي. اي زين راد لك واحد يضوي لك وانا مفرج. خوش واحد عن الجماعة. اي استعداد من هاي الخطة. يعني هسه انت وحدك بهاي كلها كلتها؟ لا كانت ويا 6 نفرات. خيول. انا اتحداك بهالفلفله انا وابو حي. ايه. تاكلها شكلها. ايه. تريد نعطيك. ايش تعطيني؟ تريد نعطيك. ايش تعطيني؟ تريد. لا لبالك نعطيك. لا حدد. حدد؟ ايه. بس قوان. بس بالبخت. نعطيك قوان هديه. فارغ لو متروس؟ لا متروس. شنو فارغ؟ كم وحده؟ كيفك؟ لا كم وحده؟ بس تاكلها كلها. اكلها قرطها كلها وابلعها. وابلعها وقدام المقطع والعباس. ايش قد؟ وداد بس جيب خله. ايش قد؟ اعطيني ايش قد؟ 5 قوانات. والثانية مو وحده. جيب نحطها هنا. ما اكل ما شغل شو هاي كلهم. لا مو وحده. حسوني كفله حسوني كفله. حسوني ابو حي عمي متفقين انا وياك. هاي هم هاي واحدة هاي الثانية. هاي اثنين اكلهن. بعد هو تحدي. بكم؟ اثنين نعطيك كم واحدة صارن هسه؟ لا تحط والله يرضونك. خبونا ابو درب ايش فيك؟ نرضيك. حطهم قدامي. لا اكيد هسه. لا واحدة ب5 تجيب 5؟ لا ايش دعوه ب5 ما يصير. انت قلت واحدة باثنين نعطيك. يلا هاك هسه هاي 2 اعطيك وكلها. يلا. بس انا ما اقبل 2. ما تقبل 2 تعطيني 5 وانا اكلها. يلا هسه على حسين مني 10 10 مني على حسين. يلا قرطها. يلا حسين قرطها. قرطها هاك. طي يلا. اعطينا حسين طي خذها حسين. اعطيني بس مو تخمطن. جديد. لا مو لا راح يخمطن زيادة اعرفه. من وجه مبين يريد يخمطن. كارخان لا طي لحسين. اي. شو اقول لك اجداده؟ ها؟ جيب احلف. والعباس تقرطها؟ شنو هذا؟ شنو قضيتك؟ ها كملت؟ يعني هسه انت اخر واحد ظليت؟ هذه يعطيك العافية ان شاء الله. ويا قصبت السفرة قصب. ها؟ احسن تاكل الواويه. لا والله تستاهل. خذت لها قطايه من بتاع الواويه. اقول لك صدق روحت. ها؟ جواد. ايه؟ خل اجربهم لان الوضعية الجديدة. خوش. وانا زرايتها. ايه. امشي بالدراجه شفت فنجان من الناس على حسين اليابا. ايه. بعد طبقت بيه ما بيه سويت ايش حتى لبقتنا هنا. خوش. وذبها شوك واحد. صار من فوق وين لبقت. هواي عاليات؟ عاليات؟ ايه. بعد وين ما افتريت بها وحده سوتها. انا وين على التعلية لقينا بها الخضيريه. ايه. طاحت بنهاية البرقه ما الشيلان. طاحت كلش موت. قلت طب للقاع. والله بس هالحكي لازم اطلع قبل وافتر من هناك. واروح اطب جوه. سالفة بعيدة. قصة الواو قلت. عاشت ايدك. وين حسين؟ وين حسين؟ حسين عنده القطة ب 10000. اكثر اكثر من 10000. رامي لو قنص. بقع بيه السيدان. بقع بيه السيدان. ايه. لا رمي. بس رمي غير. انا وهذه لقينا ب 10000 هذه. ما اسولف لك شفته بالساعة. اكثر بقد مالنا. خويا جيت.